بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. خطبة الجمعة القادمة 6 صفر 1444 هجرية 2 سبتمبر 2022 ميلادية تحت عنوان آيات الاعتبار في القرآن الكريم. وهذا نص الخطبة كما أعلنت عنه وزارة الأوقاف المصرية. الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم: فاعتبروا يا أولي الأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن الاعتبار من أعظم صفات المؤمنين وأخص مزايا المتقين، وأهل الاعتبار هم أصحاب النظر الثاقب والقلب الخاشع، حيث يقول الحق سبحانه: إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. ويقول سبحانه: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. والمتأمل في القرآن الكريم يجد أن الحق سبحانه قد حث على إعمال العقول بالاعتبار والتدبر والتأمل، وأولى ذلك عناية خاصة، بل جعله من أجل العبادات وأفضل الطاعات، حيث يقول سبحانه آمرا بالنظر والاعتبار: فاعتبروا يا أولي الأبصار. ويقول سبحانه: قل انظروا ماذا في السماوات والأرض. ويقول تعالى: أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها. ومما دعانا القرآن الكريم إلى الاعتبار به تعاقب الليل والنهار، واختلاف أحواله، وتقلب أجوائه، ففي ذلك عظة لأصحاب البصائر النافذة وعبرة لأهل العقول الواعية، حيث يقول سبحانه: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. ويقول سبحانه: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ويقول تعالى في الحديث القدسي: بيدي الأمر أقلب الليل والنهار. والمراد بقوله تعالى خلفة، أي أن كل من الليل والنهار يخلف الآخر في نظام إلهي لا يتبدل ولا يتخلف. فمن الذي يضبط حركة كل منهما؟ إنه الله، ولا أحد سواه. وعندما نزل قول الله تعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها. كما أن في المنافع التي أودعها الله في الأنعام لينتفع بها بنو الإنسان عبرة لمن اعتبر، حيث بين القادر سبحانه في كتابه أنه يسقينا من ضروع الأنعام لبنا خالصا نقيا لذيذا يطيب للشاربين، مع أنه يخرج من بين ما يحتويه البطن من فضلات وما في الجسم من دم، حيث يقول سبحانه: وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه
من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ويقول سبحانه: وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. وفي ذلك دلالة على قدرة الخالق سبحانه وعظيم حكمته وفضله على خلقه أجمعين. وقد حثنا القرآن الكريم على الاعتبار بقصص الأنبياء وأخبارهم وما اشتملت عليه من حكم وهدايات ودروس وعظات. يقول سبحانه: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وفي ذلك لفت لأنظارنا بأخذ العظة والعبرة مما ورد في القرآن الكريم من قصص الأنبياء والرسل عليهم جميعا الصلاة والسلام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. لا شك أن القرآن العظيم حافل بالكثير من الآيات التي تدعو إلى الاعتبار بمصائر الأمم السابقة والاتعاظ بما عوقبوا به بسبب مخالفتهم أمر ربهم، والسعيد من اعتبر بغيره، حيث يقول سبحانه: أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ويقول سبحانه: أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ويقول سبحانه: فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. ويقول سبحانه: وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ويقول عز وجل عن قوم لوط وما نزل بهم من العذاب بسبب انحرافهم العقدي والسلوكي: إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. ويقول سبحانه: فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. فما أحوجنا إلى الاعتبار والتفكر والتدبر، فإن ذلك مما يقوي الإيمان
ويوسع المدارك، ويجلب محبة الله عز وجل والخوف منه والرجاء في عفوه ورحمته. اللهم اجعلنا من أولي الألباب أهل البصيرة والاعتبار، واحفظ بلادنا مصر وسائر بلاد العالمين. جمعتكم مباركة. انتظروني قريبا إن شاء الله مع ملخص شامل لهذه الخطبة. طابت أوقاتكم بكل خير. إلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.